في هذا الفيديو هذا غنهضروا يا خوتي على سعيدة، وغنهضروا على رودينا والمحتوى الجبلي، وفي نفس الوقت واخيرا لاول مرة تنشوفوا سعيدة تدعجن الخبز وشعلت الفرنه الراسه وحمات الراسه. وتحية لخالتي الصافية اللي هنا تتقولوا لها حكا خالتي الصافية ما باغاش تصور، وخالتي الصافية ما مزياناش وما تسواش وفاعله وتاركه. وها هي مشات جابت ليها الشطابه. الشطابه الناس اللي ما تعرفوش اخوتي، الشطابه هي تيجيبوا العواد ديال الدفله طوالين باش تيحركوا بهم الفران، وفي نفس الوقت يجيبوا هذاك العويدات الصغيورين ولا الشطاب ديال الضرو، وتيديروهم على العود الحراك، تيقولوا الحراك د الفران، وتيبقاو يشطبوا الفران bien sûr باش نطيبوا الخبز ويكون الفران ما فيهش الرماد، ما يوسخناش الخبز من التحت. فهمتوني؟ ما عليناش، غنرجع اخوتي نردينا. وفي نفس الوقت بزاف الناس اللي شفتهم في التعاليق تيقولوا لموسى واش ما خدامش، واش ما خدامش، بحكم يعني والسيمانه ردينا جاية من المدرسة. خوتي راه مول الدجاج راه ماشي ديما تيخدم. فوقاش تيكون عندهم الضغط؟ النهار ديال السوق، النهار ديال الثلاث والخميس تيكون عندهم الضغط، يعني والاثنين، يعني هكا السوق تيكون عندهم الضغط، بحكم اخوتي تيكون السوق اسبوعي، وفي نفس الوقت يكونوا الناس وخصوصا ما نعرف. المهم انا قلت، ولكن ربما واحد الحاجة عاوتاني على حساب ممكن دابا حاليا كاين العراسات، كاين الخطايب، كاين السبوعه، كاين العقيقة، وكاين داكشي، فهمتوني؟ يعني السابع، يعني ممكن تكون عاوتاني الخدمة. موسى شفناه اليوم repos جالس تيصور في مراتو. ومبروك السيبوره، مبروك السيبوره، تدخل عليك بالرزق ان شاء الله، علاش لا. وفي نفس الوقت بزاف الناس اللي قال لك البارح مرات الاخ ديال موسى باغا تفتح القناة، يعني صالحه باغا تفتح القناة، صالحه باغا تفتح القناة. الصراحة اذا فتحت القناة ماشي مشكل، تخدم على راسها. خوتي شوفوا، انا قلت لكم والله راه غير بنادم اللي تيبقى مسموم، اما اليوتيوب ديال كلشي. اليوتيوب اخوتي اللي بغى يخدم واللي بغى ياكل في اليوتيوب راه يعني وكان عنده واحد المحتوى زوين راه يلقى المتابعين. وبطبيعة الحال الا لقى شي واحد يعطيه واحد التدفيعه في اليوتيوب، الا كان شي واحد غي partager وغيهضر عليه زوين بحال سعيدة، تنقولوا لها يعني ما فيهاش الكلمة د العيب. قلنا لك حنا partager ردين، عفوا ريهان، غير تكمل غير الشهر ديال abonnés، تكمل غير شرط. حنا ماشي قلنا لك لا كاع تخلص على ظهرك، لا تكمل غير شرط abonnés، ما عندهم ما تخلص فيهم ما حتى شي حاجه، غير باش تحقق واحد الشرط، غير باش تحقق واحد الشرط يوتيوب اللي طالبوا منه، ما فيها باس. وعاد ثاني ان شاء الله تبدا في السويعات تيسر ربي الامور. هنا تنطلب من سعيدة تمشي تطلع على الاب ديالها، في نفس الوقت تصل الرحم مع الاب ديالها، مريض بان ليا مطحطح مسكين بهاد الرواح وهذا الشيء. وفي نفس الوقت دعم بنت الاخ ديالها كما دعمت هي كما دعمت هي، ما فيها بس. ثاني حاجة بالنسبة لهذا محمد السطي، حتى هو يهز، تحية ليه، حتى هو يهز بنته ويمشي عند سعيدة، يدير حتى هو تقبل دربح. اش كاين كاع، اش كاين؟ عاد تقولوا جاي يطلب الدعم، ما فيها باس اختو. واش اخوتي غنبقاو حنايا نخيبوا ما بين الاخ والاخت؟ لا، حنا ماشي هكاك، حنا ولاد الاصل وعارفين راسنا اخوتي ولاد الاصل. وحتى حنا ما نبغيوش شي واحد مثلا غيقبحنا مع الاخ ديالي ولا لا، حيت الحمد لله حنا تربينا هيدا وغنبقاو هيدا، ما عمرنا ما غنتفارقوا مع بعضياتنا. خاي تيحماق عليا وانا تنحماق عليه حبا طبيعة الحال، فهمتوني؟ بلا والو، حنا راه ماشي ماديين، حنا الخوت الحمد لله هكا مع بعضياتنا، ماشي على حساب مثلا هو عنده ولا انا عندي، لا هكا تربينا وهكا الحمد لله غنبقاو. ثاني حاجة بالنسبة غنرجع نعالي اللي قال لك مريض مريض. المهم بزاف الناس اللي قال لك حكا البيصر هي السبب، وخوتي ما نكونوش منافقين، ونتحدى اي واحد ما كلاش البيصار، كاملين كلينا البيصار وبيصر باغوره، وانا وكليت عمرها ما ضراتني، بالعكس. خوتي تجي واعره، والله العظيم. غير بنادم تيبقى يهضر، بنادم تيبقى يهضر وتيبقى يقول شي حاجه، زعما راه هو مسكين. ما شنو راه الدوام، راه ما يمكنش انت عاد تاكلي ديما الحاجة الزوينه، راه ضروري عاد تدخلي في شوية ديال المعقول، راه ضروري عاد تضربي الروبا. ايوا خلاها واحد قال لها العدس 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 العدس، اللوبيا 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 اللوبيا، ونهار الحد لينا الحيمات، يعني النهار اللي ديال ال repos دير لينا الحيمات. هادشي اللي كاين. المهم اخوتي، هذا هو الواقع، بلا ما نبقاو نكذبوا ونزوقوا ونقولوا شي حاجة اللي ما كايناش. بالنسبة لسعيده، الفيديو كان مزيون، الفيديو ماشي يعني شي فيديو مشارجي بشي محتوى، ولكن يعني العجينة شي حاجة يعني شي حاجة بسيطه، ماشي شي حاجه. بالنسبة لخالتي الصافية تبارك الله تنورت، بانت لي اخوتي صحاحت على اللي كانت ما شاء الله، تنورت في وجهها وصحاحت وتبوكست، الله يعطيها صحيحتها. هذيك المراة خوتي اتبعوها غير بالفم، تبعوها يا ربي السلام، تبعاتها غير الغوريلا، الغوريلا تبعاتها يا خوتي، نزلت عليها نزله وحده يا ربي السلامه. عينها يا خوتي حارين، عينيها حارين. كافي، عرفت شنو الكافي؟ هي الغوريلا. السعايه اللحم، السعايه، ومشات ساعات اللحم. دخلت عليكم بالله، دابا نتوما حطوا راسكم بلاصة وصال. واش اخوتي دابا نتوما حطوا راسكم بلاصة وصال وانتم في واحد العرس ولا في واحد السابع، وشي وحده فيكم عاد تقدر تمشي تسعى؟ دابا حنا نهضروا هكا واقعيا، ما بقاوش نكذبوا ونزوقوا. عاد تقدر شي وحده تمشي تسعى مثلا عند مولات العرس ثاني شوية نديه؟ راه من سابع المستحيلات. وعالي تيدير معاهم زوين، عالي قريب منهم، عالي واحد الانسان حاشو ماشي ديالو. بطبيعة الحال المرة ديالو ما يكون في واحد المناسبة وراجله ما جاشين عندهم، غيعطيوها الحق ديالو، العشاء ديالو. هادشي راه عادي حيت كلشي تيسالي اخوتي. علاش حنا غنبقاو نلحق السعايه د اللحم؟ ودابا نتيا ال réaction، انت عمرك سعيده، انت عمرك سعيتي، راه ممكن ديرها وصال. الا سعيتيها انت مثلا في العرس ديال بوشلاق وعطاك شي عظيم شاطلو في السطح، اي حاجة ممكنه. انا نجيك نيشان، اي حاجة ممكنه. ولكن باش تقول لها حكا وصال مشات ساعات اللحم، هذه ما تكونش يا خوتي، وما عندناش وما عمرها كانت وما عمرها تكون. بلا ما نبقاو نزوقو، ما كايناش. واخا تيقول لك واحد المثل: جوعي في كرشي وعنايتي في راسي. هادشي اللي عارفين اخوتي. اما واحد الانسانه، واحد البليده تتجي وتتبقى تحط واحد الكذوب على واحد الانسانة وتجبد من جنابها وتحط، تنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، والله ياخذ فيك الحق كما ظلمتي. وتقول لا علاش وقفتي هيدا، علاش وقفتي هيدا، البقبوقه عندها شنو عندها؟ الشحم، الشحم حايله، شنو عندها الشحم القديد حايله. لا لا، بالعكس، المراة هي ضعيفه، مانكا، حوته. اييه وصال درت لك الوقفة ديال السمكة وبقى فيك الغديد وبقى فيك السم وخرجتي بلا ما تشعري في الزنقه. عباد الله مشى في الشارع: يا الملهوته، يا الملهوته، مشات سعات اللحم، يا الملهوته. وانا قلت لك ورا العيب فيك يا المسخوطه، سيري قلبي على شي طبيب، ديري وليداتك. اما وصال تبارك الله عامله اربعه، قاتها اربعه، تبارك الله وما شاء الله، قاتها اربعه، والله اعلم الخامس باليه جاي في الطريق. حيت وانتيا تابعه وصال وصال وصال، تبارك الله البنات راه عزبات لسن الزواج، على ابواب سن الزواج، وكي كنتي الشارفه. خوتي اللايكات وال partage، وشكرا لكم والسلام عليكم.